السلام عليكم. التطبيقات اللي موجودة على موبايلك، كثير من هذه التطبيقات أنت بتستعملها وبتكون أنت نزلتها، ومثل الفيسبوك والإنستغرام والماسنجر والواتساب وغيرها. لكن راح تتفاجأ إنه في تطبيقات أنت ما نزلتها على جهازك وأنت مش عم تستعملها. في هذا الفيديو طبعا هذه التطبيقات بتكون ماخذة صلاحيات وأذونات هي يعني مش بحاجة إلها. فبدنا نشوف في هذا الفيديو كيف بدنا نلغي هذه الأذونات والصلاحيات الغير ضرورية للتطبيقات، سواء اللي أنت بتستعملها أو التطبيقات اللي موجودة على جهازك وأنت ما بتستعملها. وكذلك بدنا نتعلم كيف نحذف هذه التطبيقات اللي أنت مش عم تستعملها. أتمنى أنكم تتابعونا للنهاية، واللي ما اشترك في القناة أرجو أنك تشترك في القناة وتفعل الجرس على الكل ليصلك كل جديد. تابعونا للنهاية وإن شاء الله أنكم تستفيدوا من هذا الفيديو، وراح تلاحظ الفرق على موبايلك في نهاية. طبعا بعد ما تطبق الأشياء اللي أنا راح أحكيها راح تشوف إنه الموبايل الخاص فيك راح يتحسن عمله، وراح يكون في كمان مساحة للتخزين أكبر، لأنه راح نحذف يعني كثير من التطبيقات اللي ماخذة مساحة كبيرة من التخزين. أتمنى أنكم تتابعونا للنهاية مرة أخرى علشان تستفيدوا. أهلا بكم مرة أخرى. ندخل على الضبط، نضغط هون على الضبط اللي هو الإعدادات. طبعا في بعض الأشخاص يعني استغرب كيف بيحكوا لي إنه ما في عندي ضبط. ما في جهاز ما في ضبط، كل الأجهزة فيها الضبط أو الإعدادات. ندخل هون على الضبط علشان نتعرف على التطبيقات اللي موجودة على جهازنا. ندخل هنا على التطبيقات، لاحظ هون في عندي التطبيقات، نضغط عليها راح نكتشف انه في عندنا تطبيقات كثيرة جدا. في بعض التطبيقات احنا بنستعملها وبعض التطبيقات مش عم نستعملها. فهاي يعني التطبيقات الكثيرة الموجودة، في بعضها احنا مش بحاجة إله. فراح نتعلم اليوم كيف بدنا نلغي الأذونات على معظم التطبيقات الموجودة، سواء بنستعملها أو ما بنستعملها. وكمان بدنا نشوف كيف بدنا نحذف التطبيقات اللي المشبوهة. طبعا في تطبيقات مشبوهة يعني احنا ما نزلناها على الجهاز، وراح نحذفها في هذا الفيديو. نتعلم كيف نحذفها. أول شيء مثلا هذا اختصار الروابط، أنا نزلته على الجهاز وبستعمله كثير. نضغط عليه نشوف إيش الأذونات الممنوحة. أولا الإشعارات، أنا عملت حظر للإشعارات. الأذونات للملفات والوسائط، طبعا علشان أنا بستعمل هذا اختصار الروابط فبعطي أذونات للملفات والوسائط. هلا إذا أنت بدك تلغي الأذونات هذه في حال عدم استخدام التطبيق، فبتخلي هاي بشكل اون، هيك اوف، هيك اون، هيك ازالة الاذونات في حال عدم استخدام التطبيق. طبعا راح نشوف كمان هنا مثلا مكان التخزين، راح نحذف التخزين المؤقت. لاحظ هنا مسح التخزين المؤقت، نمسح التخزين المؤقت. هنا الذاكرة صارت المؤقتة أصبحت 0. نذهب إلى تطبيق آخر، إمكانية الوصول اللي هو الضبط. هلأ الإشعارات مسموح بها. هاي الأذونات اللي ممنوحة لهذا التطبيق: الأجهزة المجاورة، الكاميرا، الملفات، الوسائط، الميكروفون. إزالة التطبيقات في حال عدم استخدام التطبيق. دائما هذه يعني يجب أنها تكون أون في جميع التطبيقات. تمام. هلا نشوف هنا التطبيق في الأعلى مفعل.
تغيير ضبط النظام غير مسموح، غير مسموح لهذا التطبيق إنه يغير ضبط النظام. المنبهات والتذكيرات غير مسموح، يعني ما بدنا كل ساعة هو يبعث لنا إشعار في التنبيهات. هلا نشوف مثلا اتصال كويك شير، هذا التطبيق هل نحن بحاجة إله؟ نشوف إذن هنا مسموح الإشعارات، إذا بدي ألغي الإشعارات بنضغط هون وبنلغي الإشعارات. تمام، هيك ما في إشعار، ما راح يبعث لنا أي إشعار. بنروح إلى الأذونات، الأجهزة المجاورة والموقع الجغرافي. هذا يعود إليك إذا أنت بدك تلغي هذه الأذونات، يعني تعمل هون بتضغط على الأذونات وبتلغيها من هون. هون مثلا بدي ألغي الأجهزة المجاورة، نضغط على عدم السماح. هون بحكي لك في حال رفض هذا الإذن قد لا تعمل ميزات أساسية في جهازك على النحو المطلوب، عدم السماح على أي حال. حتى طبعا هذا أوتوماتيك هو بحكي لك هيك، ولكن مش راح يحصل أي شيء خطأ يعني. بنروح إلى تطبيق آخر، نضغط على أحد التطبيقات اللي إحنا مش بحاجة إلها نهائيا. نشوف مثلا هذا التقاط سامسونج، نضغط عليه، لاحظ الإشعارات مسموح، نضغط هنا على، بنغير الوضع هذا، هيك ألغينا الإشعارات. نرجع إلى التطبيق نفسه، هنا الكاميرا والملفات، نضغط عليها، لاحظ هنا الكاميرا مثلا إذا بدنا نلغيها عدم السماح، نضغط هون على عدم السماح، وهون بنضغط على عدم السماح على أي حال. إيش بده في الكاميرا مثلا؟ هذا التقاط سامسونج، أصلا إحنا مش عارفين إيش هو التقاط سامسونج. نرجع إلى الميكروفون، عدم السماح، عدم السماح على أي حال. الآن إذا بدنا نلغي هذا التطبيق نهائيا، بدنا نلغي التطبيق نهائيا، ننزل هنا، لاحظ أول شيء بنمسح البيانات، نمسح مسح التخزين المؤقت، لاحظ هو على أي حال ما في ذاكرة مؤقتة. هلا بدنا نوقف هذا التطبيق نهائي، هون في عنا إيقاف إجباري، نضغط على إيقاف إجباري وبنضغط موافق. هيك لغينا التطبيق نهائيا ومش راح يعمل إطلاقا. طبعا إحنا مش رايحين نعمل كل التطبيقات الموجودة، نكتفي بهذا القدر، وأتمنى للجميع التوفيق.